حتى الامتى غنبقاو على هذه الحالة؟ حشومه، والله حتى حشومه بالله. وحوش آدمية. جريمة بحق البشرية. ديروا فيديوهات على الدري. اليوم البشير، غدا واحد اخر. يقدر يكون خونا، يقدر يكون واحد من العائله. اللي جاو معاه بداو كيستغلوا جنسيا الدروكا وهاد الطفل كيدروكيوه ملي كيمارسوا عليه، ملي كيبدا كيتعقل كيعاودوا يزيدوا يدروكيوه وكيمارسوا عليه. الطفل ملي فاق وعاد انتفض لقى 14 واحد، 14 شخص اللي لقاهم. قال لك هو على حساب التصريح ديال الطفل انا 14 واحد اللي اغتصب. وقع في الموسم ديال مولاي عبد الله امغار، ومن نهار الثلاث هو مدروكينو وما تيمارسوا عليه. الطفل دابا كيعيش واحد الحالة نفسية لدرجة انه des fois كيضرب بالارض، كيقول انا قولبوني، انا راني راجل. انا الان عنده حاله نفسية خطيرة جدا اللي خصها مواكبة نفسيه. كلنا بشير. كلنا بشير. طالبوا باشد العقوبات، اشد العقوبات.